هاي كبنية من السعودية تقول تحلمت أنا جاي أمشي ويا الزوار، حطونا لايك ومتابعة. هاي البنية السعودية تقول أتمنى أجي وأمشي طريق الإمام الحسين وأشوف هاي العالم شلون اللي جاي تمشي وجاي تاكل من طريق الإمام الحسين وبركات الإمام الحسين وهكذا. وتقول أبوي خاف وما قدر يجيبنا للزيارة، وتقول واني قاعدة هنا بكيت وفتحت مالت الزيارة الآيات وقمت أقرأ وحسيت روحي أنا جاي أزور. وتقول نمت وبعالم الرؤية كان أنا أمشي ويا الزوار وحالي حال الزائرات، وهنا تقول عرفت أن زيارتي انقبلت من الإمام الحسين عليه السلام. فأنت اليوم من كنت من خارج دولة وما عندك فلوس أو ما تقدر أو دولتك اللي بيها أنت يعني تمنعك عن هاي الأشياء، فأنت مناك وزور والله العظيم تنقبل زيارتك وتوصل وكل الهلا. وإذا قدرت تجي بيوتنا مفتوحة هاي قبل هاي ونخليك على راسنا مهما كنت أنت زار الإمام الحسين عليه السلام.